just what I want. One shoe, two, gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. Yeah, yeah, I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. صباح الخير. إذا ما حضرتونا نهار 24 ديسمبر برجع بلكم مرة جديدة ميري كريسمس. في هذا البروجرام على MTV شو اسمه مش قال مين قال بيقول إنه بعشاء كريسمس أو غدا كريسمس بناكل شي 7000 كالوريز. إن شاء الله يكون غلطان، وإن شاء الله اليوم نرجع نقلع بأكتيفيتيز ونشاطات، ما نقعد بالبيت. هلا فينا نقعد شوي نحضر MTV لايف، بس رح نركز بعد شوي مع إيليا على الجادجتس اللي بيخلونا نضعف. بركي مثلا ميزان على طول بينقص 5% 10% وبيرجع بيرجلج بعدين، بس على القليل بيعطينا معنويات انه عم نتحسن شوي. وبركي مع امين بناخذ شويه كارديو هيك بنحرق كل هالتركي وهالاشياء اللي اكلناها بالفتره. نهار MTV لايف اليوم مش مثل العاده، في ضيوف منهم تعرفون منهم ما بتعرفون، في مواضيع كثير. رح نبلش اول شيء بباركود. هاي لي رح ننتقل لعندك اوتوماتيكلي. شفت شو صرت سريع؟ ايه مش معقول هيك لفتين برمت قبل ما نطلع. فلاش هيك دغري برجع. يوسين بولت. ها؟ يوسين بولت. كيفك؟ تمام جوي وين؟ جوي لك كمان والحمد لله على السلامة. ثانكس. كثير طلعت بالسقعة تغني كريسمس كارولز. صح. مش قادر اعبر مش قادر اعبر على بلش باركود؟ قلت لي بدك تضعف قد ايه كثير شبه، بس انت وميلانا اخوه كانوا توم. وضيعت اول شيء اسم البرنامج، صرت انا انه شو باب. مشان احط لك جيريك اذا بدك. اول شيء اول ايتم بدنا نحكي عنه هو سمارت واتش. ان فاكت اليوم بعالم سمارت واتش. هيدي اللي اجتك كدو على كريسمس؟ لا هي غير وحده، هي غير وحده، ماني لابسها هذيك حتى اليوم هيك. فالفكره الاساسيه اليوم بدنا نحكي عنها اسمها ايكو سمارت واتش. ايكو بتهدف لشغله كثير اساسيه مثل كل سمارت واتشز، هي انه تستبدل السكرين تبع السمارت فون تبعنا، بس ايكو عندها اهداف شوي ابعد منه بس تكون عم تستبدل السكرين، لانه ومش هيك عم نحكي عنها اليوم، هي اللي حتكون عم تخدمكم اكثر از فتنس ديفايس. فبنعرف انه اليوم في كثير ابلكيشنز ممكن تكون عم تنزلهم على السمارت فون بيقول لك قد ايه الديستنس عم تقطعها، التايب اوف اكسرسايز، انتنسيتي وكل هالمعلومات يعني. وخاصه اذا عم نحكي عن الايفون فور اكزامبل، بنعرف انه باخر تشيب لهم بالاي 7 تشيب اللي كانوا حاطينها فيها كثير هيك قصص ريتد للنمط الرياضي بالحياه الرياضيه وتحسين هالنمط. الله. سو اليوم ايكو هي اللي حتكون عباره عن هالسمارت واتش اللي هي تكونكتس فيها بلوتوث، بتوصلها على السمارت فون تبعك. والفكره الاساسيه منها انه رح تكون عم تعطيك اول شيء الهارت ريت، رح تكون عم تعطيك يعني البيتس بير مينيت، رح تكون عم تعطيك كالوريز بيرن، وكل المعلومات اللي رح تكون عم تحصل عليها ريل تايم داتا. هلا one of the disadvantages اللي بعد انه ما عم فينا نهرب منهم هي انه السمارت فون رح يضل معنا، بس الفرق انه بدل ما نكون كل شوي عم نشيل سمارت فون لنكون عم نشوف انديكيشنز كيف عم نتحسن، الفرق انه هون رح يكون في عنا هالساعه يعني نحن لابسينها بايدنا يلي كمان منها فيك تكون عم تتحكم بالميوزك تبعك. قد ايه حقها هيدي؟ اول شيء ما عندي فكره عن السعر، هلا بشوف لك. لان انا فيني اخترع ساعه كثير سمارت شوب ناو ارخص بكثير، ما بتعطي الساعه وما بتعطي النمط وما هيدا، بس مكتوب عليها سكر البراد. هيدي بتساعد لواحد يضعف كمان، بتقفل البراد. سعرها $200 دغري هيك اون ذا سبوت دغري. ها اخر شيء لك $199 خلاص. 199 اذا بنشيلها بعد شوي عندك. لا ما عندك شحن يعني، هي مش واقفه علينا هالقد على البير. هيدا سعرها هيدا سعرها بدك تجيبها على بيروت وكذا وتدفع شحن تخليص جمرك. وين عم تجيبها هيدي؟ اونلاين. اوكي. فالفكره الاساسيه اليوم بايكو انه رح تكون عم تعطيكم كل هالانديكيشنز كيف كنا عم نقول. مش ضروري يكون في معكم سمارت فون، نحن اليوم بنعرف انه فيكم تكونوا عم تستعملوا ايبود مثلا الجديد يلي منه بتكونوا حاطين كل الميوزك لايبرري تبعكم عم تسمعوا موسيقى، بنفس الوقت نازلين ابلكيشنز على هالديفايس يلي رح تكونوا عم تعملوا الميرورينج، يعني رح تكونوا عم تشوفوا كل الريزلتس على ايدكم لتضلوا هيك تتحمسوا. انا واكيد اكثريه التليفونات كومباتبل معها. ان فاكت لا نوت ريلي، هي بس تمشي مع اي او اس، مش هيك لاحظت كنت عم ركز شوي ايفون واندرويد ويل بي افيلبل سون، فهون بس عم بيركزوا على اي او اس. واكيد اتس ووتر ريزيستنت مثل ما عم تشوفوا هون بهالصوره، يعني مش ووتر بروف، مش حتغطسوا فيها، بس انه بحال اجى عليها مي هالموضوع مش حيكون عم بيؤدي يعني لاي اضرار ومش حتكون عم تنتزع الساعه يعني. بيني نيكست. ثاني ايتم هو ان فاكت ذس از ا جادجت اوريدي بلشت ادرس كيف بدي اشتريها لان اتس ريلي ورث ات. اليوم الترند اللي صرنا عم نحكي فيها مش بس سمارت ديفايسز، عم نحكي عن سمارت هومز.
سمارت بيبل بعتقد هول انقرضوا من زمان، فصار في اليوم سمارت ابس تتكل عليهم. تنعود. فالفكره انه في ديفايس اسمه ريفولف البير هو عباره عن ديفايس اللي رح يكون عم ينجمع لك عدد كثير كبير من سمارت ديفايسز اللي عندك اياهم بالبيت، مثل السبيكرز تبع الحراره، برينتر. فيها تكون البرنتر. هي اكثر اذا بدك لهوم اوتوميشن، يعني انه تضوي الكهرباء، تطفي الكهرباء، تعلي توطي المي السخنه، اي سي فيك تدور الاي سي، تمشي الموسيقى بالبيت. فاليوم الفكره انه في ديفايسز متفرقين موجودين بالاسواق، يعني انه فيك تشتري سبيكر هو سمارت سبيكر، صح. فيك تشتري الاضويه اللي بيكونوا عندك بالبيت بيكونوا سمارت لايتس ريجاردلس، فيك تشتري سمارت كلوك قفل للبيت، بس ما في ديفايس جمعهم كلهم. فاليوم الفكره انه خلقوا هالديفايس اللي اسمه ريفولف، يلي بيهدف لشغله كثير اساسيه، يلي هي انه بيكون عم بيجمع كل هالسبيكر، يعني كل هالديفايسز مع بعضهم، فيك تكون عم تتحكم منهم من خلال ابلكيشن وحده اللي يكون في عندك هالكوماندز، ويلي حتى فيك تكون عم تخلق مثل بريسيتس، انه وقت حتى هالنوع من الموسيقى بدك الاضويه يصيروا بهالانتنسيتي، بخف الضوء، بيعلى صوت الموسيقى، تطفي برا، حسب المود، يعني حسب المود اللي بتكون موجود فيه. والطريقه اللي بتشتغل فيها ريفولف دي بتستعمل الواي فاي، فانت كل المطلوب منك بالبيت انه بس تكون واصل هالديفايس على الانترنت. بس كيف بنوصل يعني كيف تشتغل، كيف بنوصل هالمكنه مع لعدة يعني هون صار كل شيء كونكتد على نفس الانترنت. اوكي. سو everything is connected to your واي فاي للكونكشن اللي عندك اياها بالبيت. ففيك تكون عم تتصل فيهم بطريقه كثير سهله، يعني لانه اوريدي هي اتس كومباتبل مع هالسمارت ديفايسز اللي هن يعني اكثر شركه اليوم معروفه بعالم السمارت هاوسز اذا بدك من سبيكرز لايتنج هن اسمهم سونوس. فكانوا كثير عم بيركزوا على الكومباتيبلتي تبع هالديفايس مع برودكتس من سونوس، لان اكثر شيء في افيلابيلتي منهم متوفره بالاسواق، يعني وبيغطوا ديفرنت رينجز. يعني بما انه عم نحكي انترنت، يعني مش ضروري نكون بالبيت، فينا قبل ما نوصل على البيت نعمل اللي بدنا اياه. هذا الشيء الحلو فيها، هذا الشيء الحلو فيها، يعني فيك تكون ما بعرف بالسياره وقبل ما توصل على البيت بدك تكون محضر كل شيء، مدور الاي سي. بهالحاله اكيد مش حدور الاي سي، يعني ريجاردلس مهما كان دور السخن، فيك تغير. تطلب مثلا هو البيت جايين اهلي او شيء. ما في تضحك لحظتني هول بيدخنوا 7-8 علب بالنهار دخان، يعني وقت بدي اضحك. عم تتبع على حالك؟ ايه عم تاخذ فيتامينز؟ يس عم تاكل منيح؟ شو عم تاخذ شوربه؟ لا نوت يت. هلا بطلع على الكافيهات بالام تي في سيزو. بنكمل؟ بنكمل. ثيرد ايتم ان فاكت كثير مهضوم اسمه توي ميل. توي ميل البير اليوم اذا بدك تكون عم يعني كل الاهل عندهم هذا المشكله انه كيف بدهم يكونوا عم يتواصلوا مع اولادهم عمر صغير اذا كانوا موجودين بالبيت. مش حيدق له على خط البيت، مش حيجيب له سيلولار، في منهم عم بيجيبوا لهم سيلولار يعني، بس اتس نوت فيري براكتيكال يعني، وحسب انتم كمان القرار اللي حابين تكونوا عم تاخذوه. فبيس على هيدا النيد، لانه كان في هالحاجه، قررت احدى الامهات بالولايات المتحده انه تخلق ديفايس اسمه توي ميل. توي ميل هو بشكل كثير موضوع هيك صغير، بيستعمل الواي فاي كمان الموجوده عندكم بالبيت، وفيكم انتم تكونوا عم تتصلوا بهذا الديفايس من سمارت فون تبعكم من خلال استعمال الانترنت. لنحكي مع الولد، لتحكي مع الولد، يلي الولد اكيد رح يحبوا لهالديفايس من برا شكله كثير هيك كرتون، يعني في عدة فيجرز ممكن تكونوا عم تنقوا منهم، والاحلى من هيك البير انه الصوت كمان بيتغير حسب الكرتون يلي بيكون متوفر عندك. اوكي. يعني وقت بتكون عم تحكي مع ابنك مش رح يكون صوتك عم يطلع بهالطريقه، يعني واتس تو واي كوميونيكيشن، يعني حتى الولد في يكون عم بيرد عليك ليكون عم بيوصل لك مهما كان نوع الرساله، يعني يلي حابب انه يكون عم يحكيك عنها. فديس از توي ميل. الفكره من وراها اتس فيري بيسك، لان المواد اللي انتم بحاجه لها تستعملوها بالبيت بس بتكون واي فاي انترنت كونكشن، يلي هي اليوم صارت متوفره باغلبيه المنازل. 1 2 الايز اوف يوسج، يعني ما كثير فيها كبسات، الولد بس وقت بده يسمع لحالها بتحكي and it stores the messages، اذا بده يرجع يسمعها مره ثانيه في كبسه واحده اتس فيري سمبل، يعني بيكبسها وبيطلع الصوت. شو مثل بيبي مونيتور بس على الواي فاي؟ اتس وان ستيب ابعد من البيبي مونيتور، لانه هون عم فيك تحكي، يعني مش بس عم تسمع صوته للولد. بيبي مونيتور بعتقد بس اتس وان واي كوميونيكيشن. لا صار في هلا الجديد بياخذوا وبيعطوا، الجديد باي ذا واي كثير مهضومين، كثير هاي تك، صار في مع فيديو هي بعرفها الكاميرا، مره حكينا حتى عنها بباركود، وي ترايد ون اوف ذا كامز، فيك تتحكم فيها من الابلكيشن. بعتقد كنت انا وامين بباركود بهذا النهار، فبتصير تبرم الكاميرا، فيك تاخذ صور سناب شوت او زوم ان، اكيد في نايت فيجن، كل هول فما بعرف انه اذا هالامر سلبي اما ايجابي، بس انه ديفايس مثل توي ميل عم بلاقيه انه مهضوم و لذيذ. شوي بيشبهوا الفيربي، بتتذكر وقت درجوا الفيربي؟ ايه بلا شعر. اكزاكتلي بلا فر. بلا الفر، يعني سو سموها توي ميل. هلا اكيد من خلال الابلكيشن بتكونوا منزلين على السمارت فون تبعكم بيصير في عندكم اكسس على كل هالفيتشرز لتقدروا تبعتوا وتتلقوا المسجز
وتضلوا هيك عم تطمنوا على اولادكم مطرح ما بيكونوا يعني. نحن بدنا نطمن عليك هلا، بدك تروح تنتبه حالك ولا ما في ايه نيو حالتي يير؟ حالتي ما هيك؟ على سيرة نيو يير مشاهدينا، بتعرفوا انه كل سنة بالنسبة لنيو يير نهار 31 نيو يير ريزوليوشن بتكون ديسمبر، لا قبل الريزولوشن، نحن هيك بنقدم نفسنا شباب MTV لايف. واو ما هيك؟ تضحية. كل المقدمات تبع MTV لايف بيرتاحوا بهالنهار، وبس الشباب بيكونوا بهالنهار ليسلوكم، هيك البنات عندهم وقت يحضروا حالهم. فبنحب نقول لكم من هلا انه ب 31 الشهر بنكون نحن معكم على الهواء ب MTV لايف. It's gonna be a cool episode Yes. كل سنة. ثانك يو إلي. Anytime. هاف ا جريت داي. Thanks, تبع Amir. حالك. نحن I رح will. ناخذ بريك سريع ونكمل نهارنا.